spécial santé by med.tn. تحياتي مرحبا نهاركم فل الناس كلها. اهلا وسهلا بكم في رونديفو جديد من الو اي اف ام سبيسيال سانتي باي med.tn، اول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه اقرب طبيب ليك وتاخذ معاه رونديفو على الانترنت. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في فورمه، وان شاء الله باقي نهار ما يجيب لكم كان الاخبار الحلوه كالعاده من توا للاربعه نتاع العشيه. زوز مواضيع، الاولاني الكبير هو البرونشيت، وخاصه كيفاش نفرقوا ما بين البرونشيت الحاد والبرونشيت المزمن، وباش نحكيو زاده مع الدكتور على العادات ليزابيتود الخايبين اللي يعملوهم التوانسه في علاقه بالبرونشيت. 31 380 الف 31 380 الف. كان عندكم اسئله اليوم لدكتورنا خليل زيان، بنومولوج، اخصائي امراض الجهاز التنفسي. الموضوع الثاني اليوم هو التصريف اللمفاوي. نحكيو على السائل الماء نقولوا له احنا اللي يتراكم في بلايص من البدن، كيفاش نتخلصوا منهم عن طريق المساج. سؤال نطرحوه اليوم على مدام أميمة معيرش، كينية اخصائيه العلاج الطبيعي وتقويم العظام. يلا ترانزيسيون وننطلقوا في حلقة 23 جانفي 2024 من الو اي اف ام سبيسيال سانتي باي med.tn. Allo IFM spécial santé by med.tn. دكتور كيف الحال؟ الحمد لله سافا. لاباس؟ شنو امورك؟ الحمد لله. ما عندكش كحه، ما عندكش سخانه؟ سافا. من الدخان عندي الكح. نقوم نكح نرقد الكح. السخانه سافا. السخانه سافا. اقرب شويه الميكرو دكتور لو تسمح. تنحي ملا سافا، نجم نحي البافيت كيف ما تحب، كيف ما تحب تخليها. المهم اقرب لي شويه للدكتور هاكا لو طون اللي فوز انستالي كونفورتابلومون. خلينا نسمعوا الريبورتاج اللي حضرت هنا ياسمين بنور واللي تحكي فيه على البرونشيت. التهاب الشعب الهوائية وإلا البرونشيت هو أحد الأمراض اللي تصيب الجهاز التنفسي واللي فيه زوز أنواع: التهاب الشعب الهوائية الحاد والمزمن. بالنسبة للبرونشيت الحاد، الأعراض متاعه تقعد ما بين أسبوعين ل3 أسابيع. الأعراض من الأول تشبه المرضى عادية في الشتاء: كحة، احتقان في الخشم، وساعات وجيعة في الحلق، شوية سخانة، ينجم يصير ضيق تنفس وتصفير خفيف في الصدر. بعض المرضى يعانيوا من وجيعة في الصدر وقت اللي يتنفسوا وتكون سببها الكحة المتكررة. التهاب الشعب الهوائية هو التهاب فيروسي وعادة ما يحتاجش للدواء، وأكثر سبب بيخلي المرضى يمشيوا للطبيب بسبب البرونشيت وقت اللي المرض يطول وأعراضه ما تختفيش في غضون 3 أسابيع. الالتهاب يصير بسبب الفيروسات، وهي عادة الفيروسات نفسها اللي تسبب نزلات البرد والإنفلونزا، ولهنا المضادات الحيوية ما تقضيش على الفيروسات. هذاك علاش في المرض هذا المضادات الحيوية ما تفيدش. أما بالنسبة لالتهاب الشعب الهوائية المزمن، السبب الأكثر شيوعا للالتهاب هذا هو التدخين، كما زاد في حالات أخرى ينجم يساهم تلوث الهواء والأتربة والغازات السامة في البيئة أو مكان العمل في الإصابة بالحالة هذه. دكتور عجبك الريبورتاج تاع ياسمين؟ يعطيكم الصحة. ما شاء الله عليكم. هي الصحة تحضير خارقة للعادة. لسامي برشا الحاجات في مخاخنا احنا، في معتقداتنا انها فينالمون تشبه بعضها: غريب، برونشيت، سينوزيت، أونجين، درشنو، كلها فرد حكة عنا احنا في مخاخنا. ولا اي كحة عند المريض هي برونشيت. اكزاكتومون. يدخل لك المريض يقول لك عندي برونشيت ديريكت، فهمت؟ هو عنده كحة خاطر هو الانسان هو يحس الاعراض، ولكن المرض هو الطبيب اللي يعرف المرض شنو. دونك مش اي كحة برونشيت، مش اي برونشيت باش تعطي كحة. الاكثرية تعطي كحة ولكن مش ملتزمة. هي البرونشيت هي شنو هي؟ ايد فيها الايد. دونك الايد هي الانفلاماسيون، معناها غينيت انفلاماسيون في الخشم، برونشيت انفلاماسيون في لي برونش، سينوزيت انفلاماسيون في لي سينوس، لارنجيت في اللارنكس الى اخره. دونك برونشيت هي انفلاماسيون في لي برونش. فوالا الانفلاماسيون في لي برونش فيها برشا اسباب نجيهم. بالنسبه للكحه هي رده فعل من الجسم اذا فما كور اترونجي ولا مهاجم في الجهاز التنفسي الكل، كلك سوا الفوق معناها الخشم والحلق الى اخره، ولا الزر، القصبات الهوائيه الى اخره. دونك هذيك رده فعل باش يخرج الكور اترونجي، هذيك دفاع. هو مهاجم، فما حاجه تهاجم فيه، هو البدن يحب يخرجها، يكح. فوالا مش معناها كل شيء، كل برونشيت
مشكل كحة برونشيت أول حاجة. باهي. بالنسبة للالتهاب القصبات الهوائية هذه البرونشيت، فما كيما يعطيكم مساحة فرقت بين البرونشيت ايغو والبرونشيت كرونيك. البرونشيت ايغو هي أقل من 3 أسابيع. بالنسبة للبرونشيت 3 أسابيع ببرشا كمان ولا اقل في الديفينيسيون. ما هي الاكثريه ما تدومش، الاكثريه 5 ايام 7 ايام وتتنحى الكح. اوكي. elle peut se compliquer البرونشيت ايغو، تنجم تتعكر الامور وكل، وهذاك اون فونكسيون شنو الواحد الطبيب يعطي الدواء المناسب. بالنسبه للبرونشيت كرونيك بار ديفينيسيون هي اكثر، دونك يقعد الانسان مريض 3 اشهر مده عامين متتالين. شو معناها؟ معناها يقعد 3 شهور ويكح مدة على عامين، عام الأول والعام الثاني. 3 شهور مفرقين على عامين معناها؟ يعطيك الصحة 3 شهور وبعد تتنحى وبعد تعاود ترجع. كيف ترجع 3 شهور؟ 3 شهور أخرين. فهمت؟ هذيك تسمى البرونشيت كرونيك. كما قلت يعطيكم الصحة، أول حاجة سبب في البرونشيت إيغو هو اللي فيروس. 80 إلى 90% هما الفيروسات. هذاك علاش الاغلب ما نسحقوش للزونتيبيوتيك في البرونشيت ايغو. في الكرونيك كيف ما سي با لي زونتيبيوتيك اللي باش تداوي البرونشيت كرونيك، خاطر هي التهاب مزمن ودويتها هي مضادات الالتهابات. بالنسبه للبرونشيت برونشيت كرونيك انت توا كيفاش نقولوا فاجأت المواطنين التوانسه اللي يحبوا يمارسوا هوايه الطب في علاقه بالبرونشيت، خاطر كواحد ساعات كي تجي الكحه يحب يخرج الطبيب اللي فيه، خاطر سي اسهل حاجه كونستاتابل معناها عندي برونشيت دونك نمشي ناخذ انتيبيوتيك، يحب يصدق اللي هو الطبيب. فهمت؟ خاطر هذيك اسهل حاجه. انت قلت لنا راهو في البرونشيت الحاد والبرونشيت المزمن ما نستحقوش انتيبيوتيك الاغلبيه الاكثر. فهمت كيفاش؟ البرونشيت المزمن شنو اسبابه؟ تو الاخر فيروسات فوالا، الاكثريه فيروسات. الاكثريه فيروسات. شنو فما حاجات اخرى؟ تنجم تكون البكتيريا، تنجم تكون ليغيتاسيون، واحد شم غاز ولا الى اخره ليغيتاتيف. بالنسبه للكرونيك سي الاكثريه الدخان، بعد الدخان وبعد يجيو كيف الانتوكسيكاسيون، بوليسيون، الشغل في اماكن هكا ملوثه الى اخره. هذوكم تعطي الاسباب. بالنسبه للاغلبيه فيروس، والفيروس المضاد الحيوي انافيكاس، معناها ما بتاخذوا ديجا يجيك ياخذ 4 انتيبيوتيكات وما مشي مع حتى واحد. فهمت كيفاش؟ تو نحكيهم بعد في العلاج. خلينا في الاسباب. حكينا على الاسباب نتاع البرونشيت الحاد، قلنا الاكثريه انه السبب نتاعو فيروس. باش ناخذوا فاصل صغير برشا ومن بعد نحكيو على الاسباب نتاع البرونشيت المزمن. خليكم معنا في الو اي اف ام. الو اي اف ام سبيسيال سانتي 23 جانفي 2024 من الو اي اف ام سبيسيال سانتي باي med.tn، اول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تنجم تلقى فيه اقرب طبيب ليك وتاخذ معاه موعد على الانترنت. 31 380 ألف. ضيفنا اليوم هو الدكتور خليل الزيان، أخصائي في أمراض الجهاز التنفسي، وموضوعنا في البارتي الأولانية متاع البرنامج هو البرونشيت. كنا نحكيو على أسباب البرونشيت الحاد، والدكتور قال إنه هو في أغلب الحالات السبب متاعه فيروس، والانتيبيوتيك ما عنده ما يعمل مع الفيروس. باش نحكيو تو على الاسباب نتاع البرونشيت كرونيك. فوالا اللي قلت لنا نفكر العباد اللي مازالت كيف التحقت بينا انه ساسو مانيفيست في 3 اشهر مرض على عامين، معناها 3 اشهر 3 بلس 3 متتاليين. فوالا دونك هو الجسم كي يصير له اغريسيون، معناها هجوم من اي جسم خارجي كلك سوا فيروس ولا حاجه كيميائيه كيما تدخين، يرد يعمل رده فعل. رده الفعل تصير بالالتهاب. والالتهاب هذايا كي السبب ما يتنحاش، مثلا المدخن يكمل يدخن باش يعمل دي برونشيت صغار، وتبدا لي برونشيت يقربوا لبعضهم. تقعد مثلا يقعد يمرض برشا باللي برونشيت، وبشويه بشويه يقربوا لبعضهم، خلي يوليوا مده اطول. كيفاش؟ وتتكرر مادام مازال المهاجم او الاغريسور للجسم باش يعاود الجسم
يعمل التهاب، يعاود الالتهاب حتى لين تولي مزمن، حتى من بعد يبطل الدخان. كذا يوصل للمزن حتى يبطل الدخان، معناها تنقص صحيح، تنقص القلق وكل الإفيه نتاعو. وبالطبيعة كل ما يتكيف الإنسان كمية أكبر وإلا مدة أطول، ديما المخلفات أكثر. فهمت؟ عدد السنوات وعدد السجائر المدخنة. فهمت كيفاش؟ دونك كل ما الاكسبوزيسيون معناها التدخين أكثر، كل ما البرونشيت هذيما يتوالوا أكثر وقوتهم أكثر إلى آخره. فهمت كيفاش؟ سؤال دكتور، اللي يتكيف كل يوم منذ سنوات، كيس كيفاه كو الدخان معناها يتكيف فيه كل يوم، اما نهار من نهارات ولا عنده انيفي على القصبات الهوائيه وعمل له برونشيت؟ هو فما اللي مثلا تلقى عنده حساسيه مع التدخين، هذوكم تلقاه حتى في العمر 30 سنه، وحتى في اول ما يبدا يدخن ياثر عليه برشا. عندك حتى الجير نقولوا احنا ياثر، خاطر تولي بليزيور اغريسور، يكون اغريسور. مش كان دخان يعطيك الصحه، تزيد مع حال الولي الدخان اكسيلير. فهمتني؟ مع الحساسيه نتاعو، مع ما نعرفش الحموضه نتاعو الى اخره، بعديد الاسباب اللي كي اغريس الجهاز التنفسي. فهمت كيفاش؟ دونك هيك الاغريسيون كل ما تعاود تصير الهجوم هذاك البدن باش يقاو، باش يعمل الالتهاب هذاك. والالتهاب هذاك فيه اعراض، والاعراض هي تسبب في القلق نتاع الشخص المريض. باهي علاش يتعاود بعد عام؟ معناها من باهي ساعة كيفاش نفرقوا؟ انا جاتني برونشيت، كيفاش نفرق اسكو هذا برونشيت حاد ولا برونشيت مزمن؟ هي المدة. هي المدة. وفما اللي فاكتور دو ريسك، معناها واحد مدخن مش كيما واحد مش مدخن. إذا مش مدخن لازمك تشوف أسباب أخرى كما قلت لك، الشغل نتاعو إلى آخره، اللي تنجم تتسبب في البرونشيت كرونيك. سير المدة كيفاش نفرقوا بيناتهم؟ هي المدة واللي فاكتور دو ريسك، معناها شنو المتسبب فيها. باهي فما أمراض أخرى عندها نفس les manifestations تاع البرونشيت؟ مثلا الكوفيد. وي هي الكوفيد كي تمس لي برونش تعمل برونشيت. فهمت كيفاش؟ هو سبب البرونشيت فيروس من الفيروسات. فما الكوفيد، فهمت؟ فما الجريب، فما الكوفيد، فما رينو فيروس، برشا فيروسات تعمل البرونشيت. دونك الكوفيد معناها هل كل كحة في الشتاء هي برونشيت؟ لا. الكحة هي كما قلت لك ريبونس، جواب نتاع الجسم ان اغريسور في الجهاز التنفسي الكل، من الخشم حتى يكشي للقصبات الهوائية، للقصيبات. دونك كي تبدا التهاب في الانف يجي يعمل كحة، التهاب في الحلق يعمل كحة، التهاب في القصبات اللي هي برونشيت يعمل كحة، التهاب في القصيبات يعمل كحة، اللي نشوفوها أكثر في الصغار. البرونكيوليت تسمى. البرونكيوليت هي البرونشيت، البرونش الصغار ملتهبين. كيفاش نداويوهم؟ فما البرونشيت سامبل ما فيهاش إشكالية، شوية سخانة، شوية واحدة ذيك، شوية كحة، نجموا ناخذوا المضادات الكحة. ولكن مضادات الكحة ردوا بنا. فما ناس ما يلزمهمش ياخذوا مضادات الكحة، كيما اللي عندهم الأمراض المزمنة اللي عندهم ضيق في التنفس، اللي عندهم مشاكل في القلب إلى آخره. خاطر ما يلزمنا ردوا بنا، يلزمنا زاد هذوما مضادات الكحة. يلزمنا نفرق بين الكحة الشايحة والكحة اللي بالبلغم. دونك ما يلزمناش ناخذوا هو عنده بلغم وياخذ مضاد كحة، والبرونشيت تنجم تكون الزوز، تنجم تعمل الزوز. فهمت كيفاش؟ دونك مضاد الكحة مش كيف مضاد الكحة بالشايحة حاجة، ومضاد الكحة بالبلغم حاجة. يعطيك صحة ردوا بينا، خاطر كان هو عنده البلغم وياخذ مضاد الكحة باش يزيد له البلغم، باش تحصل البلغم. كان هذه غلطة نعملوها برشا، هذه برشا. خاطر حتى برشا ما يفرقوش، على خاطر او ميم طون لازمك ترقد. فهمني شنو نقصد؟ فهمتك. خاطر ساعات تجيك كحة قوية في الليل، وجنرالمون تجيك في الليل الكحة القوية اللي ما تخليكش ترقد. دونك لازمك تاخذ السيرو
وحتى كان انت عارف انه السيرو هذاك باش يحصل لك البلغم، مي بيان ايفيدامون سي با معناها سي با كونسي ماهوش منصوح به، اما على الاقل هو احسن علاج للكحه هو العلاج السبب. فهمت كيفاش العلاج السبب الاولاني. اما هذا شو اسمه مضادات الكحه هما علاج الاعراض معناها نغطيوها نقولوا احنا. فهمت كيفاش؟ دونك احسن علاج هو للعلاج السبب. ولكن في بعض الحالات كي تبدا خفيفه وكي تبدا 5-7 ايام ما فاتتش، وكي تبدا انسان ما عندوش امراض مزمنه، وكي تبدا ماهيش حامل مش طفل صغير الى اخره، وما فماش سخانه السخانه ما طولتش الى اخره، ما فماش اعراض خطوره، نجموا ناخذوهم اذا لي كونديسيون هذوما الكل موجودين. اذا لي كونديسيون هذوما مش موجودين من المستحسن نشوفوا طبيب. خاطر علاش وقتها يلزموا يداوي السبب اللي عمل الكحه هذه البرونشيت هذه. باهي قلت لنا سلسله مش تاخذ انتيبيوتيك، ما خلت الانتيبيوتيك نجم تضر؟ تجم الضر على المدى القصير وعلى المدى الطويل. على المدى القصير وقت اللي خاطر انت الانتيبيوتيك لازمنا ناخذوا، اذا في حاله ما لازمنا الانتيبيوتيك لازم ناخذوا الانتيبيوتيك المناسب. خاطر الانتيبيوتيك فما اللي حسب الجرثومه، حسب نوعيه الجرثومه فعال على الجرثومه الاكس، فما فعال على الجرثومه ايغريك اكسيتيرا. نجموا ناخذوا انتيبيوتيك غلط معناها حتى في حالة ما اللي هي يلزمها انتيبيوتيك. فهمت؟ دونك وقتها الجرثومة تقاوم إذا موجودة. نحكي في حالة معناها في حالة 10-20%. فهمت؟ إذا موجودة وقتها باش تعمل مقاومة. إذا الانتيبيوتيك ماهوش ليفيكاس، ماهوش الأقوى. خاطر في التونسي ديما يقول لك انتيبيوتيك أقوى، ما فماش انتيبيوتيك أقوى، فما انتيبيوتيك مناسب. فوالا الكلمة المناسبة هي المناسب، ما فماش اقوى وضعيف. فما هذاك لازم هذا، وفما هذايا. فما مخلفات الانتيبيوتيك. فما عديد مخلفات للانتيبيوتيك، منهم الحساسيه في وقتها، منهم تجم تعمل مشاكل في القلب، تجم تعمل مشاكل في الكلى الى اخره. برشا اعراض جانبيه. مش معناها لازم نخافوا من ليزانتيبيوتيك. وقت اللي لازمنا الانتيبيوتيك لازمنا ناخذ انتيبيوتيك. وقت اللي ما يلزمش مش معناها انك ما بريتش تمشي تاخذ انتيبيوتيك والا تمشي تبدل. هو فما الاشكاليه هذه انه يمشي ما براش يمشي ياخذ انتيبيوتيك ما اقوى، بعد يجيك يقول لك اعطيني انتيبيوتيك 5. فهمت؟ ديريكت معناها يمشي لل5 وهو ما يسحقش. فهمت؟ في 10-20% فقط الناس يستحقوا انتيبيوتيك. على المدى البعيد زاد الانتيبيوتيك تاثر على الحساسيه. تو نشوفوا في برشا حساسيه تظهر في الواحد خاطر الانتيبيوتيك ما ناخذوهمش في وقتهم، في الوقت المناسب. يقتلوا الجراثيم الباهيه كما يقتلوا الجراثيم الخايبه. كان فما جراثيم خايبه كما فما جراثيم خايبه باش يقتلوا الجراثيم الباهيه. الجراثيم الباهيه هذيك تحمينا من الحساسيه. تحمينا من الحساسيه. وهذاك علاش نشوفوا في برشا توا حساسيه. هو علاش الانتيبيوتيك باش نعرفوا التاريخ علاش الانتيبيوتيك عمل البوز قبل. خاطر هو كان منع برشا عباد خاصه في الحروب وكل في ليزانفيكسيون تعفنات نتاع الجنود الى اخره. كان منع برشا جنود من البدر الى اخره. خاطر كان فعال بالنسبه للبكتيريا. البكتيريات هو فعال 100%. ولكن للفيروسات صفر فعاليه. دونك ما يعمل حتى شيء. دونك هيك البوز نقولوا احنا ولاو العباد بوغ لانتيبيوتيك هو المنقذ. يعطيك الصحه. يلزمني انتيبيوتيك توا ما تحسنتش يلزمني انتيبيوتيك. اور سي با توجور لو كا اللي هي في 10-20% لازم الانتيبيوتيك. طريقه العلاج ما بين البرونشيت الحاد والبرونشيت الكرونيك تختلف طبعا. اي برونشيت الحاد تختلف. اول حاجه في البرونشيت تفهمنا في دونك البرونشيت ايغو. برونشيت المزمن يلزم اول حاجه العلاج هو الابتعاد عن السبب اللي هو تدخين، والا الابتعاد عن الملوثات، ولا الابتعاد احنا والسبب شنو. هذيك اول حاجه. ومن بعد نحاولوا احنا والجرافيتي نتاع البرونشيت نتاع المريض نعطيوه الدويات المناسبه، المضادات للالتهابات، هيك الموسعات القصبيه. يقعد اللي عنده برونشيت كرونيك يقعد 3 أشهر ياخذ في التريتمون وهو يعرف اللي مش يبرى حتى اون فونكسيون احنا وشنو لي سيمبتوم تاعو. احنا وشنو لي سيمبتوم تاعو، احنا والتاثير نتاعو على النفس.
خاطر البرونشيت كرونيك بعد تولي تاثر على النفس وبعد تولي برونشيت دونك كرونيك اوبستركتيف معناها تسد القصبات يتسدوا القصبات الهوائيه. وقتها نعطيو البخاخات نتاع نتاع البي بي سي او هي الانسداد المزمن للقصبات الهوائيه. ذيك دواهم ابار بالنسبه للحد، ولكن هي كيف هما تحل الباب كيما نجم نقولوا الفيروس حتى هما يمرضوا بالبرونشيت دي زيبيزود نقولوا احنا دي زيكزاسيرباسيون دو بي بي سي او. جينيرالمون فيروسات زاد هما يمرضوا بفيروسات. الفيروس هذاك ياثر عليهم برشا، مش كيما خاطر لي ريزيرف ريسبيراتوار معناها القوه النفس نتاعو ضعيفه، دونك مش باش يتحمل هيك المرضى هذيك نتاع الفيروس هذيك. باهي الانسان اللي عنده برونشيت كرونيك فورسيمون مرضت اليوم مرضت السنه 3 اشهر فورسيمون باش نعاود عام جاي حتى كان عملت لو تريتمون. هو هذه الديفينيسيون معناها هذه فهمتني. تجم مش با فورسيمون تجم، ولكن الديفينيسيون نفس الحاجه معناها البدن ما يخلقش الروح وحمايه من الحكايه. هو بدايه البدايه كما قلت لك يبداو اسباسي الامراض، يبداو لي برونشيت يبداو اسباسي ويلصقوا لبعضهم يتلموا في ينقص الاسباس بين البرونشيت والبرونشيت، خاطر هو يعمل دي برونشيت ايغو ا ريبيتيسيون تتعاود وبعد يلصقوا لبعضهم. هذيك كيفاش تولي الكرونيسيتي. فهمت؟ والتريتمون في المره الاولى التريتمون اللي خديته السنه هو بيدو بتاع عام جاي كيما قلت لك. خاطر توا بالنسبه الالتهاب يجم يكون في اي بلاصه في الخشم. تجم تكون في الخشم فقط. الكحه اللي انت خاطر المريض يشوف الاعراض كما فسرت لك. الاعراض الكح هو يجي كح هو خشمه هو خشمه اللي عم فيه التهاب. تجم تداوي الخشم ولا بس. فهمت كيفاش؟ كان الحلق تجم تداويه الحلق ولا بس. تجم يلزمنا ساعات التلازم نداويهم الكل الى اخره. احنا والعضو في الجهاز التنفسي اللي تمس نداويه. هذيك هي كيفاش الوحده الدواء نتاعها. نجيو للعادات اللي كي نقول عادات راه با فورسيمون سيئه معناها مثلا زيت زيتونه ولا زيتونه وقارص ما نتصورش حاجه خايبه. باهي بالنسبه للحلق خاطر يلين فما الزيت يلين الحلق والقارص فيه الفيتامين سي دونك تيوريكمون باهي فهمتني. وعطاه معناها حسب جدودنا معناها فعال. فهمت كيفاش؟ العسل يقول يرتب الحلق. اوكي يعطيك السكري للمناعه باش تزيد السكري الباهي النوع الباهي من السكري للمناعه باش تتحسن، ولكن لازمناش نكثروا منهم. لازمناش نكثروا منهم. علاش؟ خاطر التاثير نتاعهم مثلا واحد يجم يشرق بالزيت مثلا، يجم هو عنده مشكله في البلع ولا حاجه يجم يسرق شفتوا اللي يقول لك غرغر بالعسل غرغر بالزيت والقارص الى اخره. ردوا بالنا من الشرقه، خاطر الشرقه هذيك تجم تمشي للمجرى نتاع الهواء وتعمل التهابات هي بيدها. الشوكولا نوار بالحق ترتح الكحه والله منك نسمع. يقولوا باهي فما فيها المغنيسيوم الشوكولاته باهي بوركوا با باهي اغزر لي ما يلزمناش نكثروا. شنو الحاجات اللي ورثناهم من عند جدودنا وعندهم انا فيه خايب؟ هو الافراد ما يلزمناش نفرطوا في حاجه. باهي عشبه حاجه خايبه. فما لي تيزان بون سي كيما قلت لك سي دي زافير دو غران مير معناها دي حوايج نتاع جدودنا بوركوا با، ولكن ما نكثروش. المهم ديما كي نكثروا نجموا يعمل انا في الخايب. باش نمشيو اريانا. معنا فاطمه في التليفون. لا تسمح تلبس الكاسك دكتور خاطر فاطمه عندها ما تسالك. اهلا وسهلا بك. وي مرحبا بك خويا، يعطيكم الصحة على البرنامج. يعيشك ربي فضلك. نسنفوا منه برشا حتى كي ما طلبش ديما نسمع فيه البرنامج. الله يخليك عايش. أما اليوم ما حبيت نسأل على حاجة حسيتها ممكن تنفعني. تفضل. خاطر ولدي قلت لك أنا عندي ولاد صغيرة عمرها 6 سنين. وديبي هو عنده انسفيزونس رينال. باهي.
اما تجي حاجه يبدا هكا يجي يبدا قال بس عليه لا هو لا حد شيء يولي يكح يحس صدره يخرخش شويه خشمه يتسكر وبارفو تطلع له شويه سخانه فهمت. بو انا ما نعطيوش خاطر يخف في التريتمون تاعو بطبيعته انا ما نعطيوش ادويات ابار ان اذا كان حسيتو طلعت شويه سخانه نعطيه شويه باراسيتامول على حسب البوا نتاعو والا نعمل له ناخذ له كالكريم اللي يدهنوا بها في صدره وظهره هذيك في الليل تهفت عليه شويه الكحه فهمت. اما يقعد مثلا تشدو نهارين ثلاثه ساعات يولي يقول لي يبكي يقول لي كرشي توجع ويولي حاجه تقي ويبقى يخرجك في صدره وقت يقول لي انا ارتحت شوي فهمت. ماشي هذه يسمى برونشيت ولا حاجه اخرى فهمت. هذا هو السؤال. وقريجمو مش منفوخه كان يمسوا قريجمو هكا من نحلقه من برا نقول وجعه فيك يقول لي لا مش وجع اما صدره نحسه يبدا يبدا يرقد يبدا نحس صدره يتنفس يخرخش صدره شويه هكا. واضحه دكتور الوضعيه. بون هذاش ايش نعمل له هكا هو ما نعطيوش خاطر ما نعطيوش نعطي ادويات اخرى. من عمره قديش بدا يمرض لك بصدره؟ هو تو عنده حكايه عامين تو ما سمى عمره 4 سنين بدات تجي دو طون طون هكا حتى في الصيف راهو مش حتى كان في الشتاء برك. وقبل ما كانتش عنده يقعدوا نهارين 3 4 وتنحى وحدها جوست هذاك اش نعطيه انا دواء. نعطيه باغاستامول اذا كانت راسه سخان ولا نعمل له كالغلفه نقولوا احنا بالبوماد هذه نتاع الصغيرات. الدكتور قال لك قبل ما كانتش عنده الحكايه. ما كانتش عنده. اوكي والانسوفيسونس غنال من وقتاش؟ ملي تولد هو تولد افيك دي غانسون دو تاي نيغالي رامتيو. بالنسبه للانسوفيسونس غنال عندهم نقص في المناعه ما نصحوش اطباء بالفاكسان نتاع باللي فاكسان؟ لا أبغى لي فاكسان عادي نتاع الصغار عملهم في وقته اما لا ما عنديش فاكسان سبيسيال. الفاكسان هي الاكثريه في الشتاء يمرض لك. هو الاكثريه في الشتاء اما حتى في الصيف يمرض يعملوا برتو وقت الطقس سخون فهمت. مره وقتها في الفاكسان تاع شنو دكتور؟ الفاكسان تاع الجريب. اوكي بالنسبه عنده شي جيري عمره 6 سنين هو عنده جيري يتشكى من لا جيري حتى قلت يرد يتفرهد. لا الوقت اللي بده يكح كهرباء وقت اللي تدخل كحه قويه يولي وقت يتقيق نحس يخرج بلغم معاه فهمتك دكتوره. بون اذا تتعاود يلزمك تشوف السبب راهو يلزمك تشوف السبب. تنجم تكون حساسيه تنجم تكون فم المعده محلول تنجم تكون برشا. انت هزيتوا للطبيب فاطمه ولا؟ والله ديما عنده خاطر الكونترول نتاعو وقت اللي يزيد الكونترول نتاعو وقت هو لاباس الحق ما عندوش الحكايه هذه وسالت عليه طبيب وعطيله ما ننزلوا على الفمات ونزلوا هكا سالني حاجات قال لي لاباس فهمت. وما عطانيش تريتمون سبيسيال هي جوست التريتمون نتاعو العادي معناها. شوف الطبيب نتاعو بالكشي لازمه الفاكسان. هو يشوف الوضعيه نتاعو يشوف بالكشي لازمه فاكسان كل عام تعمل له الفاكسان باش خاطر المناعه نتاعو تبدا ضعيفه شويه عن الانسوفيسونس رينال. هل نجموا نعملوا له الفاكسان ينجم يعاونوا على الفاكسان نتاع الجريب. اوكي اذا يمرض لك برشا هكايا ما تكون حساسيه مثلا دكتور ينجم يكون ماني قلت لك لازم تشوف الطبيب نتاعو ولا يقرا ولا حاجه يخرج برا معناها حتى ما تباشير حتى ما نعرفش هو الفاكسان خاطر سا بروتيج فهمت على الاقل يعوض الضعف نتاع الانسوفيسونس رينال فهمت. المناعه تبدا ناقصه شويه. دونك اذا يمرض لك برشا في سورتو في الشتاء الفاكسان يبدا منصوح به بعد استشاره الطبيب وبالطبيعه باش يشوف الوضعيه نتاع ما نعطيش حتى شيء ما تعطيش حتى شيء كان ما تشوف الطبيب نتاعو وتنجم تكون كما قلت لك حساسيه الى اخره. اذا تعاودت لازم تشوف علاش. باهي ميرسي بيان دكتور يعطيكم الصحه بارك الله فيك. عايش لاباس. ميرسي بوكو فاطمه من انا 31 380 ألف 31 380 ألف. عندنا تليفونات اخرين السيد المخرج ولا مازال ما عندناش تليفونات اخرين نواصلوا دونك في موضوع الفاكسان تاع الجريب ياخذوه الصغار عادي ياخذوه اذا عندهم مشكله في اذا يمرضوا برشا اذا يمرضوا برشا وتاثر فيهم الجريب يلزمهم يعملوا اي انسان عنده مرض مزمن ومعناها عنده مشكله في الجريب معناها تجيه جريب قويه الى اخره من المستحسن يعمل الفاكسان تاع الجريب الا في بعض الحالات اللي عنده حساسيه اللقاحات. فما مرضى عندهم حساسيه اللقاحات وقتها. انا كيف نسالك كيفاش واحد ينجم يعمل وقايه من البرونشيت بخلاف في بطل الدخان شنو نجموا نعمل؟ ولا
دونك كيفاش نجموا نحميو رواحنا من الحكايه قبل ما تصير؟ بالبرونشيت كرونيك سي لي فاكتور دو ريسك كيما تفهمنا، والدخان كيما قلت انت، ولا لي زيريتاتيف اللي يقلقوا الصدر. فهمتني؟ بالنسبه للبرونشيت ايغو هي واحد يحمي روحه بالكمامه، يحمي روحه كيما علمتنا الكوفيد. فهمتني؟ خاطر فيروس هو البرونشيت ناتج اغلبيه عند فيروس. دونك نحميو ريحنا باليدين، خاص اليدين بافيت، اللي يكح ما يحاول ما يقربش للمرضى الاخرين. يلزم باهي ماكله باهيه، زاده ماكله باهيه ونشربوا بزيد ماء. ماكله باهيه معناها نكثروا من الغلال، خاصة الغلال الحامضة معناها كيما تو البريود نتاع البرتقال إلى آخره، والسيترون إكسترا. بالنسبة كيما قلنا الفاكسان يحمي. الفاكسان يظل مش للناس كلها، معناها اللي يعرف روحه هو ما فماش معناها يجم يعملوا. المهم ما فماش دي كونتر انديكاسيون كيما قلنا الحساسيه نتاع لي فاكسان، فما الحساسيه لي فاكسان، ولكن هو منصوح معناها بيه برشا عند كيما قلت لك عندهم امراض مزمنه، خاصه اللي عندهم مشكله في الجهاز التنفسي ولا القلب ولا فهمت. باهي دوك نحميو رواحنا ونعيشوا بالباهي باش ما نمرضوش تو سامبلومون كهو لاباس ان شاء الله لاباس. اش مازال اخر فما بالنسبه للالتهابات، فما المضادات للالتهابات ما حكيناهمش، هذوما ياخذوا فيهم برشا المرضى. الالتهاب راهو جواب نتاع الجسم على للزاغريسور، معناها حاجه تهاجم في الجسم. كي ناخذوا المضادات الالتهابات كأن ضربنا المناعه، ضربنا الميكانيزم دو ديفونس، ووقتها تجم تتحسن الاعراض، تتحسن خاطر هما بيدهم من ناتجين من الالتهاب، وما بعد ما تتحسن تجم تتعكر الامور. دونك ما ناخذوش الانتيبيوتيك الانتي انفلاماتوار. لي زونتي انفلاماتوار في حالات اللي نعملوا فيه كل طلع غلطه. في حالات معينه ناخذ كل باراسيتامول. في حالات معينه هي بريفيرابل دو معناها لي زونتي انفلاماتوار نبعدوا عليهم. في حالات معينه كما قلت لك بعد نشوفوا الطبيب انه مثلا متاثر برشا المريض ولا من غير ريسك، خاطر خاصه لي زونتي انفلاماتوار في الجرثوميات، معناها البكتيريا تجم تولي بالانتي انفلاماتوار ترسانا لازم الانتي. تعرف هو فما ديتاي مهم في الحديث، سيك مثلا خاطر انت تحكي بطريقه علميه بتاع تقول راهو 5-7 ايام. المواطن التونسي ما يصبرش 5-7 ايام على غريب ولا برونشيت، خاص بوكو 5-7 ايام. جمعه واحد يقعد مريض يقول لك برشا، دونك خليني ناخذ دواء اللي هو انتيبيوتيك انتي انفلاماتوار اللي هو طلع غلطه بين ايفيدامون. هو 5-7 ايام اذا في لي كونديسيون تلموا، معناها كيما قلت لك ما عندوش امراض مزمنه، ما فماش سخانه طولت برشا، ما فماش اعراض خطوره كيما ضيق التنفس او جع في الصدر الى اخره. هذوكم كيما قلت لك الحوامل والصغار 5-7 ايام نجموا ناخذوا سيرو. فهمت كيفاش؟ مع لي كونديسيون هذو 5-7 ايام نجموا ناخذوا ان سيرو نتاع كحه بالطبيعه كيما قلت لك لي كونديسيون هذوما. واضح. شكرا ليك دكتور. عندنا كان عندنا ما نضيفوا، خذ راحتك مازال عندنا شويه وقت. بون حكينا على اون في روتور ولا حكينا على كل شيء. شكرا ليك دكتور خليل الزيان، اخصائي امراض الجهاز التنفسي. ان شاء الله ترجع بحضرنا مره اخرى. توا 3:44 دقيقه، احنا باش نعملوا فاصل صغير بعد شويه باش نحكيو مع مدام أميمة معيرش على اللي نقولوا له احنا ماء كل السائل هذاك اللي يتراكم في بلايص من البدن، كيفاش نجموا نحيوه بالمساج الإجابة بعد الفاصل.